مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. donc راني عاود وليت في هاد الفيديو جديدة. انا مريح في l'auto، لو كان نسكت غادي تسمعوا النوت طيح. voilà زعما تفيحلت. انا قطعت لي ياس من الصيف، صاي ما كانش صيف راح. انا راني عاد انا في نوفمبر، صاي نوض الصباح نحل الباب تاع الكراج، النوت طيح، الميزيريه، الضليله، الفيستا، زعما تدخل مشمخ تخرج مشمخ. ها ولا الصيف تاع هنايا. alors bon النور طيح، ما على باليش كي غادي يديروا بالنار، خاطر هما جايبين النار لهاد la ville. كيفاش النار نحكي لك؟ على بالك عندنا هنايا les Jeux Olympiques هاد العام، عندنا les Jeux Olympiques راهم جايين. زعما انا كان صابوني انايا وكان جاو يسعفوني كنديرهم في l'Australie وكان يهنونا. en tout cas راهم جاو les Jeux Olympiques، donc جاب معاهم ديك النار، هذيك flambeau راهم يضلوا يدوروا به. ça fait des semaines راهم يجروا به هذيك la flamme، راهم جايبينها زعما عباده. على بالك كي تسمعهم يهضر عليها، انا في روحي، انا في الاول انا ما ديتهاش فيهم. على بالك انا ما بغيتش نخمم الصوالح اللي بعد عليا. واحد راه شاعل النار ويجري بها، شرح لي فيها انا الله يسهل عليك، فاهم؟ بصح كي سمعتهم يهضروا عليها، la façon يهضروا عليها تقول لهم يهضروا على كاش رب ولا حاجة كيما هكا. على بالك c'est les mots اللي استعملوهم في عينيهم هكا، l'excitation هذيك من يشوفوا ديك النار تبان لك باللي كاش رباني هذا خرج ولا. هيا سما قلت لك اليوم داروا des panneaux partout، قال لك بلعوا كاع les axes principaux. روك راني كاسب l'auto بصح ما نقدرش نخرج، راهم بلعوا علينا كاع la ville. هيا وقال لك النار غادي تفوت، غادي يدوها يصلوا عليها في centre-ville ومن بعد ما عادش يديروا بها. en tout cas بهذا النو اللي راه طيح غادي تطفي لهم ربهم، راكم فاهمين، غادي تطفيها لهم. بقاو يشوفوا، ما نعرفت والله على تفيحلت des fois. Bon كان يقول لك عايش مع نصارى تكريتيكي فيهم وكل شيء، وغادي نكريتيكي، يعني عايش انا نكريتيكي، انا ما نكريتيكيش. كي نقول لكم مانيش هنايا par hasard، فهمتوا؟ انا غادي نوصل لكم l'idée اللي في راسي، غادي نقول نحاول انايا كي نصيب الكلمات، parce que des fois يكون عندك حاجة في راسك ما تعرفش les mots، الكلمات اللي باش تعبر عليها correctement. راني جايكم كيفاش مانيش هنايا par hasard. لاحظت بلي بزاف les Algériens من يعيشوا في الخارج، كاين اللي عاش ça fait 20 ans 30 ans، كاين اللي même زاد هنا عربي وكابر هنا، من يهضر معاك وكان ما دخلش روحي انا خاطيني انا شوية étranger وكل شيء، فاهم العفسة؟ ما تنجمش تكون étranger بعد 20 ans تاع شي بلاصة وتقول راني étranger ليها. رانا فاهمين باللي ما زدتش في هذه البلاصة، وبلي ما كبرتش في هذه البلاصة، وبلي عندك علاقة مع بلاصة اخرى. انا هذه كاع انا فهمناها وراه داخله في l'équation. بصح بلاصة اللي تعيش فيها 20 ans عندك دور تلعبه فيها، لخاطرش نجمو نقولوا كي توصل جديد للبلاد تحط الفاليزه تاعك، بلاد ماشي انت بنيتها، بناوها مواليها، وهما اللي بناوها وهما اللي حطوا les règles كي تمشي هذه البلاد. Normalement انت من حقك تتبع وصاي. بصح مين تكون هنايا depuis longtemps نظن هاد البلاد لا تبنات، c'est كنت تاني ساهمت فيها، فاهم؟ 90% تاع الشهرية تاعك راك تعطيها للحكومة directement ولا indirectement، donc راك ساهمت باش بنيت البلاد، راك تخدم، راك دير volontariat، راك فاهم. Donc هاد le monde اللي راه هنايا ما راكش هنايا par hasard، ماكش غير فايت، ماكش غير touriste، راه حقك، راك هنايا de plein droit. ومين راك هنايا عندك des devoirs، عندك des droits، ما عندكش غير des devoirs، عندك ثاني des droits. و le fait اللي باش تكريتيكي وباش تحاول تسقم الدعوة كي تمشى، ولا باش تحاول تصلح المنكر من تشوفه، ça fait partie نقولوا c'est un devoir et c'est un droit للزوج، راك فاهم؟ Donc ce qui fait من quand je critique, bien sûr je critique هنايا، c'est pas c'est حقي نكريتيكي هنايا، c'est pas مانيش زعما جاي هنايا عندهم، مانيش عندهم، راني عندي، ما يخلصوا لي الكرا، فاهم؟ Donc راني عندي، راني في دارنا، c'est pas هنا تاني دارنا، c'est pas un problème. Donc voilà غير باش نقول لكم هكا كاين اللي على بالك حنا المشكلة تاعنا تاع العرب c'est que نحسوا برواحنا exclus، و des fois même العرب كيديروا الدراري يفوتوا لهم هذيك l'exclusion، ومن بعد des fois plusieurs générations من بعد تصيبه مازال هو عاد روحه exclu، يقول لك انا ما كان ما دخلني وانا خاطيني، هما راهم يديروا، هما راك فاهم؟ Non كيما قلت لكم البارح، تكون Acteur ماشي spectateur. ماكش الدنيا ماكش انت تتفرج فيها. اليوم هنا غادي يقولوا ماتوا c'est الدنيا راه حنا نديروها. من نوضوا الصباح كاع انا نخلقوا الدنيا، كل صباح ما نوضوا نعاودوا كاع، نعاودوا نصنعوا دنيا جديده. Donc الدور اللي تبغي تلعبه نتايا يساهم في الدنيا اللي غادي تصنع غدوه الصباح. هذا ما كان. Donc voilà، قلت لكم انا ما نبغيش هاد العقلية اللي كاينه في l'Europe، اللي الناس ما يحبسوش على حتى حاجه، و des fois على حاجة importante ما يحبسوش عليهم، و des fois على حاجة تافهة كيما كاين flamme راهم طايح اكثر من نايض، فاهم؟ C'est هذا ما كان. انا نحكي لكم الساعة كنت ندخل l'auto في كراج باش ندخل نجي perpendiculaire للطريق 90 درجه par rapport للطريق، الطريق هاك، ولا نجيب l'auto هكا وندخلها marche arrière. هيا واحد الضربة كنت مولي غير بشوية هكا حبس parce que ما كنتش قادر ب l'angle نيشان ندور كيما هكا، نشوف الطاكسي جاي، طاكسي جماعي كارتان، ماشي كارتان، G5 ولا G9 ولا enfin على بالك. زادم السيد زادم، ايوا يسوق شيباني راسه لاصق مع ال pare-brise، دير lunettes دير نواضر غلاط كيما هكا. Putain، انا قلت هاي، انا قلت باني، قلت هاي دخل فيا. على بالك مع قلت كيما هكا ما عندك ندير signe de phare ولا كيما هكا، ما نجمش نسينالي ب les phares ولا ما يشوفش les phares، نضربو الجهة الاخرى. هيا انا شفت la vitesse تاعها ما تنقش، جاتني حيله في راسي، كانت ال marche arrière داخله، طلقت شوية l'embrayage وليت كيما هكا، درت un mouvement. على بالك في la physiologie تاع العينين، كي تقرا على العينين تشوف باللي كاين des cellules اللي يقبضوا مليح l'image وكاين des cellules اللي يقبضوا مليح ال mouvement. على بالك les cellules اللي يجين sur ال bord تاع العينين يقبضوا مليح ال mouvement. حاجة صوت كيما هكا elle attire ton attention، بصح ما طيقش تقرا journal تكون حاطها هنايا، فاهم؟ والعكس صحيح ثاني، هنايا في هاد l'axe c'est plus facile باش تشوف une image وتقرا journal que détecter un mouvement يكون دقيق. Donc في اللي زعت l'auto كيما هكا بالك ما تحسيش، قلت بالك la vision périphérique تاعها شافت كاش حاجة حمراء زعطت كيما هكا. هيا تما عاد فرينا حبس على متر ولا 80 سنتيمتر. ما نكذبش عليكم والله ما على بالي لا لكن ناوي يفريني la dernière minute ولا زعما كان مزين نيته وزعرم كيما هكا. هنا كاين اللي كيما هكا، على بالك حنا ثاني عندنا توانا، عندنا spécialistes في الصوالح. كان واحد مستغالي نعقل عليه مسكين، كان عما يسوق عنده موبيلات طفطافه كيما نقول مستغالي طفطافه بوجو، عندها كيعيطوا لها بوجو، نسيت ربها عليها والله ماني عاقل عليها. كاين زوج تاع، كاين ثلاثة تاع les motos كانوا يدوروا بهم، كانوا يدوروا ب les motos bécanes الحمراء والزرقاء هذيك، خاطر خونت وحده ماشي خونتها زعما سلفتها بلا ما قلت لمولاها، كان بحري سلفتها اخر هيكم عليها نهار اخر. كانوا يدوروا بوش وكانوا يدوروا ب la 103، voilà la Peugeot 103، كان كاسب بوجو 103 عمام مسكين مش والو ويسوق فيها في الليل تسمعها كيما هكا، حافظ الطريق، الطريق حافظها مسكين، ويخدم مع شره. شو بغيت ندير ما يسوق عندنا هنا. اي واحد الضربة خطره بناو في الطريق، داروا chantier هكا في النهار، حفروا داروا chantier، داروا بلاكا كيما هكا، انا يسمع داخ مسكين تكلم فيها. معليش سلامات، جات سلامات تمنيك شي خلقة ماتو في دوك les 103 بي اسكت. سمعت تسقسي عليه يقول لك دايما الله سمي يخرجوا جدد في الاول، كان اللي كان داير زوج على جهة يكسب وحده فوت شاء شفتو العرب جا moto هنايا نصارى ما تصرفش معاهم. حكيت لكم انا كنت كاسب moto انقلبت بيا وشافو تحت كار 8 كلشي، الوطن هرسا والزداج مهرس وكلشي، الخلقة مخلوعه وكاع زعما في التريا بشعراني نقول لكم. بعت ربها، بعت دين ربها، واش الدراهم ولا ما باش درت بيهم، ممكن رحت قمرتهم ولا دراهم هذوك ماشي حلال تاكل، ماشي حلال تاكلهم تشري بيهم ماكله ولا حاجة كيما هكا، تقمرهم تروح تحطهم في كاش putain. هيا ما على باليش انا رحت لكم هي علاه رحت. كيف ال sujet هذا تاع الموبيلات؟ كان راني عيان هادي واحد ال sujet تاع الموبيلات، je sais pas، ما على بالي. راني مسروع على بالك، هنايا النصارى مين تخدم معاهم يخلو فيك والو على بالك، مين يطلقوك la fin la journée قاع فيك والو. Bon، تهلاو في رواحتكم كيما نقولو، كيما صحاب الشرق يقولو je pense، ونتشافو في فرصة أخرى غدوة بالك.